en 3 dimensions. Donc غادي ندخلوا واحد d'autre atelier اللي هو 3D غادي نجينا البارامتراج. هنا كاين اوتوكاد كلاسيك، اوتوكاد كلاسيك ولا اوتوكاد هذا ولا ديسان اي انوتاسيون في لا بارتي. غير اوتوكاد كلاسيك كاين هذوك لي كوموند كيكونوا كلاسيك. الا شتي اوتوكاد ديال 2006 ولا 2005 يعني فيه لي كوموند ديبلاسابل. اوتوكاد جو كخوا ديال 2014 ولا 2013 داير لنا واحد لاستيك واحد اخرى وصافي. اما لو ميم برينسيپ لو ميم برينسيپ. واخا هنا هذا اتولي بغيت نخدم في لابارتي 3 دي خصني نكونفيرجي، خصني نمشي لاتولي اللي هو ديال 3 دي موديليزاسيون 3 دي اللي فيه لي كوموند ديال 3 دي. فوالا غنكليكي على 3 دي موديليزاسيون 3 دي. فوالا هنا كيكون واحد لي كوموند ديال 3 دي. يعني بحال دخلتي لاتولي اخر دوطخ اتولي pour modéliser les pièces اللي هما دونك نرجعو هنا. هنا كاين عندي لي فيو، عندي لي فيو دو فاس هذا لي فيو دو غوش اكسيتيرا. وهنا لي زوميتريك ويست است نور وهذا هادو في لي زوميتريك بحال غنخدم لا تيومتري مثلا حيت هما دونك 3 ديمونسيون. دونك هنا في 2 دي كيكون عندي اكس واي اكس واي. Donc YX. Donc je vais converger entre les isométriques. Entre les isométriques. Et là, il y a d'autres axes. L'équipe Z après, les web Z. Voilà. Donc Z, il y a 3 axes. 3D, 3 dimensions. Donc le 3D est simple, il est que tu dis 3D simple. Donc, par exemple, on va dire un carré. Un carré fait 200 à 200 à 200. Donc ça ressemble à la base, elle ressemble 2D, elle ressemble à la base. Ça on va dire 200, point d'interrogation, on peut dire 200. Entrée. Donc هذا هو لا باز. ابخي كنمشي لاكستريزيون. كاين واحد لا كوموند سميتها اكستريزيون. بروميير كوموند في 3 دي كنكليكي على الاكستريزيون هنا كيقول لي سيليكسيون لوبجي. دونك كنسيليكسيون لوبجي اونطري كيقول لي عطيني شحال ديال لا هوتور شحال ديال زد. كنعطيه 200 تمام. كنجي هنا كنبدل الفوليوم. بغيتو في هاد لاكورد هذا واش بغيتو في هاد السيستم واش بغيتو في هاد السيستم. يعني شي حاجه بغيتو يكون ترونسبارون مثلا ولا بغيتو يكون بلان. فوالا ود دونك رسم واحد الاي. دونك رجع هنا ايزوميتريك مثلا ندير نوفو فيشي. فوالا نمشي للموديليزاسيون 3D ونمشي ليزوميتريك. ونرسم مثلا واحد الاي، نرسم واحد الاي لا واحد ال مثلا ندير فيها 200. دونك خصني نرسم لا باز، خصني نصاوب الفي ابخي كندير له اكسكلوزيون 200. كنرسم 200 في هاد لو سونس هذا. فوالا sur 200 مثلا خصني نرسم 200. ليبيسور غادي نختار مثلا واحد باغ اكزومبل واحد 40. هنا شحال 200 موان 40 شحال؟ فوالا
60 انا 160 فوالا علاش ما درتش هنا كنكمل هاد دونك صيفط لا باز ابخي خصني ريجيوني لا بيس نورمالمون ملي رسمت كاري كيكون ديجا ريجيوني صافو دي ريجيوني دونك اون بيس اونشيني دونك الا فوالا الا كليكيت على لي خصو يكون اتاشي باش كندير ريجيوني كاين واحد لا كومون سميتها ريجيوني دونك جو كوا ديسا ولا في الموديفيكاسيون فوالا سميتها ريجيوني كتريجيوني اللي كيولي لي كور واحد خصو يكون كور واحد دونك كنكليكي على ريجيوني وكان نسيليكسيوني لو كور كامل اونطري دونك فوالا شي ولا بياس هنا ابخي كنمشي لاكستريزيون كنكليكي على اكستريزيون كنكليكي على لو كور كونسيرنون اونطري كنشوف لا هوتور ماشي نشوف لا هوتور كنعطي لا هوتور ديال او مثلا 70 دونك اكستريزيون كنصايب لا باز ديال لا بيس واحد الفيو حيت لما درتش اكستريزيون باغ اكزومبل ما درتش اكستريزيون غادي نرجع ندير ماشي فوالا غادي ندير اكستريزيون غادي يطلع لي بوان انا غادي ولكن ما درتش اكستريزيون هنا شوف غادي نطلع بالكاج غادي نطلع كاج ماشي سينو الا كانت عندي مثلا واحد اون بياس اللي هو ديكومبوزي الا غنطلع بواحد ليبيسور ولكن الا كانت عندي بياس بلان سينو خصني ريجيونيها واش فوالا شاف سينو تقدر مثلا ديكالي بواحد ليبيسور هنايا مثلا 2 ملم ابخي تريجيونيها وطلع مثلا ندير اكسكلوزيون فوالا وخاص يكون ريجيوني خاص يكون فيرمي خاص لا بيس تكون فيرمي ثاني نصايب واحد لا بيس كيلكو بار هنا مثلا غندير لها بلان خاصها تكون فيرمي هكا يعني خاصها تكون فيرمي ابخي غادي نريجيوني لا بيس شاف خاصها تكون ريجيوني خاصها تكون بياسه انكور ابخي راه غادي كندير لها اكسكلوزيون فوالا هادي